إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني في بداية كلمتي هذه أن أشكر الله سبحانه وتعالى أولاً وآخراً وظاهراً وباطناً على ما من به علي من التيسير لحضور هذا المؤتمر المبارك. وأتقدم نيابة عن معالي الأمين العام للندوة العالمية للشباب الإسلامي الدكتور صالح بن سليمان الوهيبي بالشكر الجزيل لجمعية أهل الحديث المركزية لعموم الهند، ممثلة بالأمير فضيلة الشيخ أصغر علي إمام مهدي السلفي ومسؤوليها كافة، على كريم دعوتهم وحفاوتهم وحسن استقبالهم. وهذا ليس غريباً على أهل التقوى والصلاح، جعلنا الله وإياكم منهم. كما لا يفوتني أيضاً أن أتقدم بالشكر الجزيل لسفارة الهند بالرياض، الذين وجدت منهم كل التعاون للحصول على تأشيرة لحضور هذا المؤتمر. أيها الحضور الكرام، لقد جئناكم من بلد الحرمين الشريفين، من مكة المكرمة، مهبط الوحي ومنبع الرسالة، ومن المدينة المنورة، مهاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنشأ دولة الإسلام، ومعقل المهاجرين والأنصار، ومن الرياض التي أتيت منها أنا، ومن الرياض عاصمة هذه الدولة المباركة التي لا تألو جهداً في العناية بشؤون المسلمين في أي قطر من أقطار هذه الأرض المعمورة، بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان ابن عبد العزيز، وولي عهده الأمين رئيس مجلس الوزراء صاحب السمو الملكي الأمير محمد ابن سلمان، حفظهم الله ورعاهما، وجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. فالمملكة العربية السعودية تقدم الرعاية لكافة المسلمين في أنحاء العالم في جهاتها المختصة، أو من جهاتها المختصة، من وزارة الشؤون الإسلامية ورابطة العالم الإسلامي والندوة العالمية للشباب الإسلامي، وغيرها من الجهات الحكومية والعالمية والخيرية التي ترعاها المملكة العربية السعودية. جئناكم لا لطلب حظ من حظوظ الدنيا ولا لقرابة بيننا، ولكن جئنا إخوة لكم في الدين، إنما المؤمنون إخوة. جئناكم تلبية لدعوتكم الكريمة
وطمعا أن نشارككم في الأجر في هذا المؤتمر المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله ذخرا لنا ولكم عند ربنا يوم نلقاه. أيها الحضور الكرام، العمل لدين الله غاية يسعى لها المؤمن، والموفق هو من يعمل على منهج سلفي صحيح وفق كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دينه بالحكمة والموعظة الحسنة، كما أمره ربه سبحانه وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. ومن الحكمة الوسطية والاعتدال، وهي صفة هذه الأمة. قال سبحانه: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فليبشر الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى على منهج قويم بالخير الكثير والأجر الوفير من الله سبحانه وتعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم. وقال عليه الصلاة والسلام: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. أيها الحضور الكرام، لقد كرم الله سبحانه وتعالى جنس الإنسان بقوله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. هذا التكريم عام يتساوى فيه بني البشر، ولكن التكريم الخاص هو التكريم المتعلق بالتقوى. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وتكريم الإنسان العام مطلب تسعى إليه البشرية بشتى أديانها ونظمها وقوانينها، وهو مما ينبغي التعاون عليه والسعي لتحقيقه. ولا بد أن نعلم أنه لا يوجد على وجه الأرض دين أو نظام أو قانون حفظ للإنسان كرامته وسعى لتحقيقها مثل هذا الدين الإسلامي. فعلينا جميعا أن نسعى جاهدين لنشر تعاليمه السمحة وتوجيهاته النيرة التي تعلي من شأن الإنسان وتحقق له الحياة الكريمة. وفي ختام هذه الكلمة أتوجه بدعاء المولى سبحانه وتعالى أن يبارك في جهودكم، وأن يتقبل منا ومنكم، وأن يجزيكم جميعا خير الجزاء بعملكم لهذا الدين وفي خدمة الإسلام والمسلمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.